جماعة شلونكم حبايبي؟ ان شاء الله حلوين. اليوم جاي اكل بهذه وعندي في هذا الكاستر وفي حرف M، عندكم هاي المربى، هذا الشطة ما ادري الكاتشب لان نسيت، هذا حلو مكثف، هذا مال خردل، وهذا مال مطاعم، يعني مال اكل مال صوص. عندنا هاي البرتقالة هناك يوم نصور. حبايبي شو نجرب هسه؟ بما نبدي بالتبس حبايبي. ها مربى بس بين ما يتكشر نصور البرتقال. حتى هاي ما اقدر افتح حجي نفتح. طبعا هاي اشياء ما احبها بس على مودكم. ما شايف دبس حاطيله بذور مال عنب، بابكم شايفينكم هاي دبس، يا دبس قصدي مربى. بسم الله الرحمن الرحيم. خلينا لا بطيخ. طبعا كلش ما احبه. شفتوا اللي اسويه؟ احلى شي ما ضايقه بحياتي قلت لكم استوني حليب مكثف غالي بس احبابي تبي من اكل وجدت. خليني اجيب ملعقة واجي راح اجرب وانا احبه، لذلك احبه وايد جدا جدا. طيب والله يعني فول. طعمه عسل، عسل طبيعي تقول. حبيبي يا حبيبي يا خلاص الملعقة. التجربة حقيقية صراحة. أنا جربت أشياء غريبة. ساعة شو حلا، ساعة شو حلا، ساعة شو 3:15، شو شطة، شو كل شي. بس خلينا نجرب هذا. يلا عندي مايونيز بس ما بيها حيل، ما بيها حيل، ما جبتها. طعمه نفاخ، طبكم شافتكم ليش طعمه نفاخ. شطة هم جرب واجب هذا والله ما جربه خيوان، ما جربه لا ما جربه طبعا ما جربها. بس طبعا حبايبي ما جربها، البيت ما يحبي خيحب. التجربة الخطيرة ما حق البرتقالي خمسة هذا. لا خل نرفعها، لا خل. طبعا وين لا لا مو برتقال مبين. وش هاي؟ طبعا شوفوا طعمها حلوة، يعني أموت على البرتقالة. يلا خلينا ناخذها هاي. وش بيها؟ لا هذا ضايقة. شفتوا انتي بالحق مع الفواكه ضايقة حبايبي. أنا ما أحتاج أقيمها لكم. النبت هذا بقى، بس هاي ما جربها قلت لكم. قلت لكم هاي ما جرب، هاي مصورتها على الصفحة. الرحمن الرحيم. هاي حلو. أنا راح أجربه بس كلش خايف من الدلال، ما أحب الصوصات. الله اليعمة، الله اليعمة، ما أدري إيش راح يصير وياي. مريته ما حلوة، تقدرون أجربها حبايبي. رقم هم هيك شايفينكم أصلا ما في طعم، طعمه ماي، شلون الماي؟ هاك والله كله صابونة. هسه الشطة ليش ما ماكلها؟ أقولكم لا، الشطة ما آكلها لأن الشطة هاي مفيدة، بحلقات الجاية عود آكل. طبعا ما راح أجربها، طبعا ما راح أجرب الكاتشب لأن ما أحبه. الحلقات الجاية أصور لكم إياه. وش نقول؟ أقيمهن هسه، أقيمهن كل واحد أقيمه. هذا طبعا لأن حلو 10 من 10، هذا 5 5، هذا لا هذا بلا خير بلا خير، هذا 10 من 10، 10 من 5، وهاي 0 من 10. بس هذا ما ضقته، يعني بالنسبة لي ما ضقه، بس هذا 0 من 0 لأن والله ما حلو. هذا ما جربناه، بس أقولكم الحقيقة مالته 10 من 10. صح ما ضقته، بس 10 من 10. يلا حبايبي خليني اطلع عن المصور. وش قد شو شايفينكم تمر لازم التمر قد تقييمه 10 من 10. شوفوا عبالك جسم مال بشر هيك. ولك كان هاي اللعبة تفرخ هيك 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 نفرها وجنا حبايبي، وتقول لما جاء طبيعة وجه وعيون تقول كان دب لما تقعد. لا اليوم أول يوم، اليوم ثالث يوم رمضان. شو تحبون أنزلكم فيديو بحلقة الجاية حبايبي؟ يعني عقب باكر هاي اسمها حلقة الجاية، احنا نسميها حلقة الجاية. فلازم حبايبي انتبهون على أطفالكم، ما أدري. أريد لايك واشتراك. طبعا لا عندكم شي شياتي نبيعه، واشتري لكم دواء الملكة، واشتري لكم 4 دجاجات زينة وطوني اياها. وياكم، بس أنا أحب الدجاج الزينة، أموت عليه حبايبي. طبعا هذا كان فيديونا اليوم، وإن شاء الله عجبكم، وأنا أحبكم هواي. نفس كل يوم أقولكم، كل ما نزل فيديو أقولكم خلنا نصيد المليون حبايبي. شو تقولكم؟ بيس وسلام والعافية. حبايبي اليوم أنا كل يوم عشان حلو. يلا بيس.